احنا كتوان ما عشناش طفولتنا خالص. يعني مثلا تبقى انت طفل كده خارج مع اصحابك بتأجروا عجل، الكرسي بتاع العجل يطلع منه مثلث كده وصغير مش على قد التوته، طب هنركب عليه ازاي يا جدعان؟ ده بتحشر اقسم بالله، مش عارفين نركب ولا نعمل اي حاجه. والبص كنت تيجي مثلا تركب تلاقي العجله واقعت، ما ايه ده؟ والعيال صحابك ايه، رهوان يا معلم رهوان، ايه ده؟ فحتى مثلا لما تيجي تروح العيد بقى مع اصحابك بقى المراجيح، يعني مفيش، لو مثلا ركبت مرجيحه مش بتطلع ولا بتنزل ولا بتعمل، بتفضل ثابته، والراجل بقى ينزلك تحت عشان يقول لك العيال مش عارفين يلعبوا، يعني بتفضل واقف على جنب كده تتفرج على العيال وانت مش عارف تلعب، مش عارف تلعب. او تروح مثلا مع اصحابك تلعب كوره، انا بص انت هتقف جون، انت طب انا عايز العب يا جدعان، عايز العب والله، طب تخلوني طب اباص، طب اباص اباصي، لا انت هتقف جون، بص انت هتقف جون يا جدعان، انت ده انا صاحب الكوره، ده انا صاحب الكوره، يا لا يا انا عايز العب يا، مفيش ولا كوره ولا اي حاجه. تروح مثلا الملاهي اللعبه اللي هي السوسه دي، العيال سبحان الله بص بتنططوا بتطلع لفوق وانت بتنزل لتحت، طب ما بتعرفوش والله، ايه ده ايه ده؟ تروح تلعب العربيات، العربيه مثلا ايه بيكونوا فيها اتنين، انت لوحدك بس وكرشك مش عارف تعمل كده ولا كده ولا تدوس فرامل والله مش عارف، وتتحشر جوه بقى، وادي ده لو عرفت تطلع، ايه ده يا جدعان، ده يا جدعان. والسكوتر، السكوتر يا واد اخوك بص تلاقيه اوعى برنس روان يا معلم، وانت مش عارف عمال كل شويه تعمل كده، مش عارف مش عارف تمشي والله، احنا مش عارفين نلعب. احساس زباله جدا لما تكون طفل مش عارف تلعب، مش عارف تعمل اي حاجه ولا تخرج مع اصحابك ولا تبقى زي اي العيال يعني في سنك وكده. للاسف احنا بندفع ضريبه امنا وابونا ان هما ما كانش عندهم ثقافه التغذيه، اللي هو لا يد اكل ابنك عشان يكبر بسرعه، اكلي ابنك عشان يكبر، والجو ده يا ريت لما تيجي تروح تتجوز وتخلف لا تهتم اول حاجه بالتغذيه عشان ما تخلفش عيل يطلع تخين بسبب جهلك انت، ويعيني ما عرفش يلعب ويكون عنده عقدة من جواه وحسرة ان بيشوف العيال بيلعبوا وهو ما بيعرفش يلعب.